من سينا. كانت الولادة في العام 1926 في جيكور جنوب العراق، قرية تظلل بيوتها الطينية أشجار النخيل وتسري فيها جداول وقنوات من روافد دجلة. بدر شاكر السياب شاعر العراق الكبير درس في البصرة، وكان حنينه دائما إلى جيكور، حيث كان يساعد جده في رعي الخراف. في بغداد تعرف إلى عالم آخر مع الشعراء والأدباء، والتقى قيادات التيارات السياسية الحادة المختلفة المشارب. اعتقل زمن حكومة نور السعيد لانتسابه إلى الحزب الشيوعي. بعد ثورة 14 تموز 1958 بقيادة عبد الكريم قاسم وقيام الجمهورية وإسقاط الحكم الملكي، فقد كان مناضلاً يسارياً، شارك في المظاهرات المعارضة وقضى زمناً في السجون مطالباً بالحريات، مندداً بمناخ القمع وبديكتاتورية السلطة. زار بدر شاكر السياب بيروت صيف 1960 لطباعة أعماله، وتعرف إلى مجلة شعر والشاعر يوسف الخال، وانطلق في مدارات الحداثة الشعرية، وحول الشعر من نظام العروض الخليلي إلى رحابة الحرية، متمرداً على الأوزان والقوافي التقليدية. اطلع على التيارات الفكرية الغربية وتأثر، واتكأ على الرمزية التصويرية والإشارات الميتولوجية للتعبير عن رفضه للواقع الأدبي المعيوش. رحل بدر شاكر السياب باكراً جداً في 38 في الكويت. قرأناه في أنشودة المطر وشناشيل ابنة الجلبي والمعبد الغريق، يقول: أكاد أسمع النخيل يشرب المطر، وأسمع القرى تأن والمهاجرين يصارعون بالمجاذيف وبالقلوع، عواصف الخليج والرعود منشدين، مطر مطر مطر. على شط العرب في البصرة يقف اليوم تمثال شامخ لبدر شاكر السياب، تحية من شعب العراق. ذات صباح كانوني قارس البرد والمطر في جيكور، كانوا شلة أشخاص يسيرون خلف نعشه بحزن على إيقاعات حبات المطر، سافر بدر شاكر السياب. من سينا مع ميشيل معيكي.